السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم فيديو جديد، مقطع جديد من بوجو. هاي شنو سجاد؟ ها. هاي شنو الملابس؟ شباب. لا لا لا، اوقف اوقف. هاي شنو؟ فيكتور فيكتور. لا مو حلوات، شوفوا الملابس اللي راح البس. اي. هسه شباب. هذا الحكي الزين. هذا الحكي الزين. هذا الحكي الزين. شوف اخوان. هسه السلام عليكم، شيل شلونكم ديبي، شباب؟ ان شاء الله. شيل ديبي، شيل ديبي. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم فيديو جديد، مقطع جديد. طبعا هاي المقدمة شوية بسيطة، طبعا راح احكي لكم شغلات بنص الفيديو او هسه داخل شيل الفيديو. ديبي، شيل ديبي. هسه عوف داخل الفيديو. الفيديو، داخل الفيديو. نحكي لكم شوية داخل شيل الفيديو. ديبي. بعدين نحكي لكم داخل الفيديو. لا تنسون like، share، subscribe. بس يلا خلينا نقتل طرزان. يلا راح نقتل طرزان. طبعا طرزان. هسه شباب رجعنا. هلا وهلا، ترى انا عندي الراس باع. حتى باللبسه هاي. هاي سارة، انا رجلش رجلش. وين سارة؟ هاي سارة. وين وجه. سارة؟ هاي وين سارة. وينك؟ وين؟ انت وين؟ ترى وينك؟ ولك ما داعي اشوفك. هاي سارة ولك يعني رجلك. شوف هذا حجي ما تعطينا اياها. والله ولا يعطيك اياها. والله اعطاني اياها. ليش ما؟ ليفا. هاي هنا. مضرطة شباب يعني. طيارة! إذا أنت زلمة تعال حاويات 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 حاويات. تويتر مال شنو؟ اي شباب، طبعا هيك يعني هيك مجرد حكي حكينا وياهم. نفتح المايك، مو احنا ما نفتح. يعني شباب شايفين، ما مو هسه نحكي، ما ننزل جوا. يعني اليوم، طبعا شباب، ها اللي نزل البرنامج، رحمه الله والديه، نفس الاسم مسميه نفس الاسم مال القناة، يروح ما ادري لا صورة هو نفس الاسم، يعني اكو واحد مسمي نفس اسمي. ايه هذا البرنامج، تروح تكتب الاسم مالتي، تدقه تلقاه، تابعنا، هاد لك المتابعة طبعا. شو يسمونه، ان شاء الله يوم الجمعة الساعة 2:00، نبدي البيف، لو بوبجي لو ماني، لا بوبجي. بوبجي نحكي بيه شغلات، مو نحكي يعني نحكي نسولف نضحك نلعب، العب ويا المتابعين. هسه اعطيكم ال ID، يوم الجمعة العب وياكم يعني بث مباشر على بيجو. بيجو الرابط، تلقونه ما حطيت لكم اياه بالوصف، بالوصف. ويا الحركة الشقاقية هاي. لك فيكتور وزل وسط المدينة لزبل. بدي اسوي بكرة جمالة ماي مسدس. يوم بي الحمد لله. بحب اليوم بي. شاتجن يا اهلي. اليوم بي يا اخي سلاح ترى مو عبالك. تطير. والله. أنا ميت. تعال تمام. جايك فيكتور وخيك أنا. هذا وينه هذا؟ افلت خويا عامر لا ظل يمه. تعال خوي جايك. وين ابو لوزي؟ بهاي السكيلة الصغيرة. لاك شفته؟ لا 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 ابقى ابقى. حتى قندرة؟ دك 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 باش سجاد دنك دنك. بوقع أول شي. ها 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 عرا! أروح أقتل طرزان أحسن لي. ننزل يم طرزان أبغى. ننزل يم طرزان. شباب نصير له طرزان ونصيح له بكر. شباب بعد واحد. ونحكي لكم هناك يم أبو يم طرزان. هسه شباب رجعنا هناك. هذا 14. دجيب البدلة دجيب، ما تفيدك والله، تفيد فيكتور الحلو. شباب يريد اللبسة هاكم. ها وين راحت؟ اختفت. طيح الله حظك. هسه مو عيب الفشلة من المادم. تعال هاي اللبسة. تعال. شلون؟ لا راحت. راحت. راحت، راحت. ايه شباب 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 كنتاكي كنتاكي. ننزل مطار؟ خلينا حاويات. اسكت خلينا نحتاج. افتح تصوير. بس ليش نزلتنا مطار؟ والله كلنا نزلت مطار بالغلط. طبعا شباب، احنا ما راح نقول لكم شلون جبنا شخصية فيكتور. ابد ابد، ما احكي، ما اقول. شوفوا شباب، راح ابدي من هسه لحد ما ينتهي الفيديو. اكو شغلة ما راح اقول، احنا مسوين شغلة يعني. يا خير ما قلت ولا كم. احنا قمنا نصير حاويات. حجي، جيب السيارة وافلت، انا راح افلت. جيبها جيبها جيبها. وين القى السيارة؟ متت، انا متت متت. كم سلاح عندك بشرفك؟ كم سلاح عندك؟ شباب، ننزل روز هوك احسن لنا وافضل لنا. هسه شباب رجعنا لكم. هذا علاوي لك اللي جاي يصور. شو الصورة؟ ويا رقم 1، عطى رقم 1 فيكتور. علاوي علاوي، احنا كنا فيكتورية. علاوي جاي يصور، بس شوية نص صوتك زين. شباب، شو جاي يصور. انا وسجاد يعني من قبل. طبعا شباب، هذا واحد فاتح تصوير ايه. طفنا ويانا اسمه علاوي. هسه انت ما تلست، راح اشنقك انت وياه. اني صار فيكتور. يعني مو بس انا فيكتور، هذا اخونا. او علاوي هم اخونا، لأن هو فيكتورية. احنا اخوان. اي شباب، علي من على سجاد، اكو شغلة صرنا هواي نبني بيها، واي يعني ما راح اقول ماينكرافت، يعني بما نبني بقرار. ايه، نزلنا امبوشنجي امبوشنجي. اي شباب، صرنا هواي اشتغل على شغلة تعبت عليها اني اكثر شي، شوية سجاد ساعدني. لا يفوصل. راح اجيب لهم صمون. ايه، طبعا اللي يسأل ليش انتو ساحبت، كنا نشتغل على شغلة حلوة، بس انا ما راح شنو؟ جزء يروح يتغدى. وصلنا البوشنج اصلا، عبرناهم. انا يعني ما راح اقول وما راح اصور هاي الشغلة اللي بماينكرافت لما اوصل 30 مشترك، 30 عادية مو 1000 يا معودين، او 30 مشترك. ايوه. فانا ايش راح اسوي؟ ما انا هسه راح احضر ورقة، راح اخليهم يوصلون 23. ها وصلوا 23، هاي ورقة 20 راح اكتب شو الوصية. يا اخي ستلا تنزل بوشنجي. هاي الشغلة انه يعني تعبنا عليها هواية ساعات، يوما نشتغل وتاليها يروح مشترك واحد بس. أعرف ليش رحت فلتت؟ يعني شنو مثل؟ خايس. رقم 1 عندي قنبلة فجرة. شباب، احنا منو كنت عليه؟ حسين. يلا خل نفجره، بسم الله. الله، ليش؟ طب تعال، عندي علاج، تعال. انت وين؟ يلا فيكتور جاي يعالج. فيكتور خايف جاي يعالج. هاك هاي بندجات. وينه؟ هذا هو جوا عنده مسدس. جوان ذاك يغطي. ثول فضحت روحها التثول. يا اهلين وسهلي. bot؟ يا bot. حسين طب لا يقتلوك طب. قتلت واحد بالقنبلة. فيكتور بلا زحمة، يعني ما تعطينا فد سلاح؟ فيكتور خايس. هذاك فيكتور صاحبنا، لازم ما نكتله. بس يلا ارمي عليه. ابلع ابلع ابلع. يلا push push push. لا لا تبش، راح يعالج. اجي يا حلو. ما عندي طلق برتقالي. بامشي نبوش. يلا نبوش. ان الحياة ككا. يلا روح، ترى ما عندي سلاح. الله وكيلك ما عم كفيلك. ما طب البيت. شو هاد كاتل حجي؟ 3 2. طلع 16. ما طلع حركة. وهب هذا؟ ذا حركته قتلته كذاب. والقرآن. الله عليك. قتلته بوش. بوش حجي بوش. تعال تعال اجيب لك، اجيب لك. هي ابلع عليك، ابلع نيص. اللي عنده طلقة كيف بداية الأخوة الوطنية. هاي تعال، هاي عندي طلقة كي. هسه هذه يصعد نزام طلقة كي. تبيت. عجيب. أنا أخوك الهكر. ها لا، لبست فيكتور أريدها. شو الحتى شو؟ مالها؟ تكبر. البيت بابا مفتوح، تعال صعد فوق. وينهم؟ اي شباب خلنا اكمل لكم. صوت يمي بالبيت هذا. انا ايش بيه؟ يمك انا. هذا البيت اللي قدامك واحد. اعطيني حارقة شيء. والله بس اسمه بش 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 بش. راح يجي منك يا حلو. بس يا شباب بس اقدر استغنى. كفو. شنو شايفني لك؟ عندهم فور ثلجية. والله الان فور الي سجاد. دبله عليك. ام فور ثلجية طيطته. والله. وين لبست فيكتور؟ ما ذبيتها بالغلط بعد المطي. شنو طلع؟ فوزي. يعني شنو؟ انا اعشق هذا السلاح احتياطا. Take my back. هاني. Like I need. هاني لو فكي. شلون راح اجي هسه شنقه؟ شباب شلنا البوشنقة وحدنا. الله بيها ناس يعني بس قليل. اي شباب خلنا نظل نحكي. يعني اللي يسأل كنا نشتغل على شغلة خطيرة. وين هذا البوت؟ انتظرني خلنا نعدل سماعتي خاف اكلت. خطية ما عندك حجي؟ ذبها. هذا الطيارة عنده شرطة. الطيارة امشي خل نروح نفلسه. اي شباب اللي يسأل ليش ما هعيد هالمرة مليون انا. شباب كنا نشتغل بشغلة بماينكرافت هي قوة. اقعد ليك. الطيارة ها ها ها. شنو؟ قلدتهم اثنيناتهم. بلا حج. صوت؟ ها. مو قلت لك اكو صوت. قتلته؟ سجاد هاك. قاعد اشاجر ابو الأوز الثانية. هو صمت يا اوزي يا رقي. والله اريد اوزي بس. طلق شوتجن شو اسوي ما تقول لي. تعال خلنا نطب بيتنا يا ريزان اجى. تعال. خلنا نقعد شوية ونسولف. شايل قندرانة. طرزان وين؟ ما هو هنا بهذا الكامب. زعل مني. هاي. نار، شكد ناس ميتة من فعلا صار لي شقد اكتل بالناس دوري كان تدمج ما حد كاتل. وين رايح؟ لا، صار فوق البيت. شو سوى فوق البيت؟ ما أعرف. والله انا مكمبر ذاك ذاك الصاعد وين كان؟ بعضعض. ذاك وين واحد؟ ذاك ميت واحد من فوق. هذا هو، انا قتلته. ستة وين؟ والله سيقع علي صاروخ صير مصلوخ. يقع يقع يوقع. طب البيت حجة، طب طب طب. هذا الطيارة يلعب شاتجن. انتظرنا حجة، انتظرنا، جايك جايك. شايف روح هذا شاتجن. منو هذا الطيارة؟ والله رجعوا على اللوبي. هاي شاتجن. وذا RB 100 بس هم 5 ذاك. ما يوصل بي. هاي اندرة، هاي اندرة. اندرة، اندرة، اندرة. خلينا نكبر شوي، نزعل المستوى. اي شباب، خلينا هسه فقرة نحكي كافي. لا فرق انا يا. غير يسكت لا انا ارعدك تمرعد. مرعدك تمرعد. اي شباب. والله هذا كان بوال كان فوق. هذا درع ليفل ما ادري ايش قد. 2؟ لا 1. أوه. درع ليفل 3 دي كانت شنو عندك كان؟ كان ليفل 1 صار ليفل 3. أنا بس 1. هذا 1. ليفل 1 هذا بس 1. 6 1. شو تلوت؟ لا عندك طلقة مفور طيني. طلقة مفور؟ لو عندك انت مفور. ديسكار. لا اخذ عندي هو، تعال. 180 طلقة. خذها. انا ما ادري ايش عنده شيء طلقة يمكن. عادي احتياط. اي بس ما. هذا يجيب قوطية يطق لك قوطية. هذا كراس بطيط. كتشوت. عيك نعال. عالية بن الصخال. هسه شلون راح ارجعك بتوثية؟ احنا من توثيتك. تعال تعال. شلون تعال شبعك حب شمعك دلع. فوق 4 تبي. والله على واس. تعال. هذا ابغى علو تجي هنا المشمور. تعال. لقيت سكوب 4 يا حبيبي. نروح لدرو؟ وين هو؟ عندي والله. بس وايد، بس وايد. ترى فاتحين تصوير حجي. والله ما عاد الدراسة ما أروح له. ذاك واحد حيوان. وين؟ اطلع لك. قل له وين؟ نيص هذا نيص، نعم. قل له وين؟ بوت. لا والله مو بوت، هذا سجاد. وين؟ دقعة. ما دوزي. وين؟ هلا هلا الجيم بالجيب. شنو؟ ام 7. أبتسم؟ طيب طلق اي كي. عدي. لا شيلت. أنا أريد أطلق عن فور. تعال هذا هو طلق عن فور. أريد أطلق أوزي، أوزي، أوزي. أوزي أنا عندي سلاح مال أو طلق بأوزي ها. طيب. أنت شايل مسدس وهذا ماشي. عادي يا رجال، مو مسدس. إيش لي؟ تعلم الطب وسد الباب. ما يقول لي من راح يطب لك أمريكان. اي شباب، بس انا سمعوا شباب، شايفين هذا اللي يطعنونه بالسكينة؟ أيوة. واكو ناس يطعنون بالخنجر. أيوة. بس انتو مو ذني. انتو بسيف. هذا السيف حاد حاد الى درجة واني ما تتصور. تألمت هواي. هاي سموك قندرة، لقيت قندرة. طلق كي. حذاء معلم تواني مال 7 خذت. حذاء؟ فاني. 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 حكي. Shut up. Shut up fucking. شلون راح ارجعكم قندرة man؟ Oh my God. تصعد. هذا وين اللي قتلته؟ دروح حلاوته، بلكي عنده دروب. فوق. هذا. وانا هذا هذا. شباب، ما عليكم، وانا هذا. وين؟ هنا. اصعد اصعد. وين؟ شفنا. انت شلون صعدت ها من هذا البيت؟ هو وانا بيا بيت؟ ما تقول لي. هسه انا اجيك. نزلت انا اصلا. تيكي ماي ماس هوني. هاي قندرة لقيت. كم قندرة القى اليوم؟ حلقة القنادر، حشاكم حشاكم. يعني شباب، يعني سجاد، هو سجاد نفسه. شنو ما محتاج احمل لكم؟ لا ولا عندي بس واحد. بالله خلينا نشوف انا كم rank. 9. شنو؟ 8. الشات؟ 7. كم؟ 6، 5، 4، 3، 2. لك اصعد رحمة. قندرة ثانية. انحشاكم شباب، فولة شباب، فولة الجنطة سجاد. اقول لك شنو فولها؟ سموكات وطلق. اقول لك كم سموكة؟ 8. انت يا كذاب. والقرآن. انا 2 سموكة، 2 قنابر. هذا وين اللي مات رحمة لكم؟ تعال شوف انا عندهم 16 ويوم عندي وش اسمه؟ اصعد اصعد اصعد. اخواته مليون 4، مو مليون. انا عندي 5 scope. شذب شذب شذب. انا احب scope 2 على ال scope. شنو ال scope؟ ال scope لا يا رجال، 6 ايش قد ما طيب. طيب هذا هكذا طلق لوزي كله. تقدر ذبيت ال bandage؟ اني؟ انا لا ما احب. شال scope. اوه باقيين بس 8 ضدنا. كذاب. اريد scope 2 يا رجال. تريد scope 2؟ هذا موجود عندك. تريده؟ شرمي راح ارمي سموكه. واخيرا اجي. يا انعل ابو شكلك. والدائرة عندنا. احنا وصلنا بنفس الدائرة. بس انا ادور هناك بدي اشوف شنو. بس هذا الباب مو حلو، البيت مو حلو. بسم الله اللهم اني صائم اللهم اني صائم. افجر البيت وخر. دقة دقة شوف. شو مروحة سجاد. اثول. والله اثول. هاي جنطة 3 انا عندي. صدق؟ والله. راح اخذت الطاوة كلها. انا اصلا عندي الطاوة، كنت وين نايم؟ عندي skin تمام. وقف وقف. لقيت واحد ثاني سجاد. سجاد هواي لقيت منك. عندك مساحة بالجنطة؟ لا والله. حيا الله. ما شاء الله. شوفوا شباب خلنا اكمل لكم، انا ما كملت. ما كملت. اللي يسأل التليص ما جاي تصور ماينكرافت، جاي اشتغل على اشياء بماينكرافت. لا والله اسطورية وتعبنا عليها، بس شنو السبب ما راح اصورها. محضر لي ورقة وكل شيء محضر يعني. كذاب والله، لا ورقة ولا حاجة. يعني راح اسويها هسه، راح اوقف يعني اشوف واحد. عبارت خلينا نبقى هنا نشوف الناس. ماكو احد اصلا هنا بالدار. وحدنا سوينا المجزرة وحدنا. كلات انت كم كل؟ 4 كلات. 6. هناك عندك، هناك مجزرة. هنا شوية مجزرة. انت هنا 2 3، هناك مصيبة، هناك مصيبة. جوابوا شنو خليها 6 مليون. بس همزين ما هو جلاد بوشينجي. جلاد بوشينجي مرة مو بوشينجي. شباب نتابع ابو فلا يعرف شنو ابو فلا. مرة نزل ما أدري. محتاجين سيارة نروح مرة أبو فلان للدار. نزل ما أدري شنو من المنطقة، بحكم زين؟ ولا 8 ايش عادة. مسوي تحدي السلاح الواحد، مو مسوي تحدي السلاح الواحد، ومو يقول اذا لقى DP والله امسحهم كلهم. لقى DP، شال له بس واحد، بالنهاية كتله. خب DP، يعني الكل تعرف ابو فلات DP هو اكثر سلاح يحبه، مو؟ yes، محتاجين من 40. انا عندي. وحدة، اثنين. واحدة كان هناك، كانت اكو واحدة انا اخذتها. ما ادري، محتاج scope 3 هم. هذا scope 3، 4. أربعة، أربعة، بس اثنين ردوت. شوف لنا دروب، ضايجين. أنا ما أتمنى. يلا انزل، وين راح؟ انزل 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 بدات امك. العب سيارة، مطار، فلت. be careful مالنا، 2 ل1. ما شفته شفته شفته. هكر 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 هكر، كفو. 1 ل2. هما اثنين، لا لا لا. تعال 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 تعال. تقدر تطب للحمام. راح اموت يا حمام يا رجل. الحمام عالج. تعال تعال. عالج عالج. عالجت عالجت. هاي سموك، لا تخاف. لا، لا، عالج. يمكن ذاك راح يعالجه. يمكن. وين هم؟ شايل اثنين. بس دير بالك لا تنزل. بشو بش الاول، بش الاول. افتر افتر منك. وقعت واحد؟ لا. طيح الله حظك يا حسين يا اثول يا مطي. ام داك ليش بشيت؟ ما بشيت ما بشيت. يلا بعد واحد، بعد واحد. هسه شباب رجعنا لكم، طبعا راح ادخل مستودع واحد وارجع لكم. هسه شباب رجعنا لكم، طبعا دخلنا مستودع يعني تعرفون احنا ممتاز. الله حظك يا حسين. هم فيكتور، هم فيكتور خايس. هكرية هكرية. هذا مضبطنا فيكتور. تعرفه؟ أوه! فصلت أنا. هذا هكر. طيح الله حظه اللي ضرب القنبلة. سجل كم kill؟ 0. 900 kill. بطمي كاكا. مرة القنبلة بصفه ما تروح منه. أنا راح أصير زلمة وبوش، ما أخاف. ترى يمي طيز محترق. سجلت ترى تصوير. ابلع الأول، ابلع فيكتور الخايس الجايف المعفن. كتني أنا ورا الحائط، كتني أنا ورا الحائط. قدام فورة ثلجية خطية متباهي. ولا بتواليت. ابن أحم أحم يا روح الروح، بعد الروح راح أجي. على صفحتك السوداء. ابلع ابلع ابلع، شايف روحه الحلو. حرام لا طلقة وحدة بي. شباب هسه انتوا الا توقفون هنا، وخروا منا شوي. والله هذا مو طبيعي. تا شنو؟ نص، طبيعي ومزيف. اصطناعي. انت الحلو الثاني شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون؟ باقي! حطيت لك اياه مشيت. انت فيكتور خايس. شنو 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 الخايس؟ انا اخوك. بكيسي ما حد ماخذه بنو. 60 على ابو ال PKC ثرموك. ها قال لك PKC مو PKC علي. ابو ال M4 ثلجية، راح اسويك M4 ثلجية بس مستعملة مو جديدة. شباب راح اقول نكتة ان شاء الله تضحككم. الكلب مو تجيبه جديد؟ مو تجيبه جديد؟ ايش رايك اجيب لك كلب مستعمل؟ صحيحة. دور اصير ضاحك ولو شوية. هذا الكمبر في الكمبرة الكمبرة حتى الأتراك. يما ولد بضلوعنا يلا سجاد لازم نشغل أغنية الحرب. هذا تجيب له شلونك ابو الانفاس الجاي ثوالة. انا هسه ايامك خرا وربي ايامك خرا. ولكم بصل 38. راح ارجع المكان. ارجع المكان هو مال مو انا ميتت، انا ميتت 39. هلو كنا فيكتور ويانا سارة. صار مينا سارة سارة سارة. يلا شباب وصلنا لكم شباب من نهاية الفيديو، تسلم ال like share و subscribe وبس. يلا مع السلامة. الله الله.